وبتعرفي شو يعني ضنا. أنا وسلطان وهبنا حياتنا كلها لأولادنا مشان نربيهم على الأصول، وأنا لهلأ لهلأ ما بتغفى لي عين وما بيرتاح لي بال وأنا عم أفكر بأولادي. حتى بهالعمر؟ لك بهالعمر ولحتى أموت. آخ شو بدي أقول لك لقلك، ما بيربى جيل لا يفنى جيل.